ملاك شركة لونلي بلانيت توني ومورين ويلر بعد الزواج قررا أن يسافرا عبر رحلة برية استمرت لشهور. أخذوا كل ما يملكوا من مال لهذه الرحلة، فمن أوروبا إلى آسيا ثم أستراليا. بالتأكيد لم يكفي ما يملكوه من مال، فاضطروا بالعمل ببعض المهن حتى يكملوا رحلتهم. وفي أستراليا بعدما انتهت جميع مدخراتهم كتبوا جميع ما تعلموه من رحلتهم، وأصدروا أول كتاب لهم بعنوان عبر آسيا بسعر رخيص. خلال أسبوع باعوا 1500 نسخة من هذا الكتاب، وبعد ذلك أصبحوا يكتبوا عن كل بلد زاروه كتاب سياحي خاص لهذا البلد. وبعد 40 سنة أسسوا شركتهم لونلي بلانيت. غراهام هيوز رحال بريطاني زار 201 دولة حول العالم خلال 4 سنوات، معتمدا على المواصلات البرية والبحرية فقط. الرحالة والكاتبة شيرين عادل زارت 16 دولة في أوروبا وآسيا والشرق الأوسط، والتي قامت بوضع خبرة السفر في تأليف عدة كتب، منها كتاب أساطير السفر ال7 كيف تسافر حول العالم بميزانية محدودة، وهو موضوعنا لهذه الحلقة، فكونوا معنا. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوزيفول أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. من أكثر الأمنيات التي نسمعها ممن حولنا هي أمنية السفر حول العالم، والغالبية العظمى متفقين على متعة السفر وما له من فوائد عدة: الشعور بالسعادة والراحة وتغيير نفسية المكتئب، والتعرف على ثقافات جديدة والتجارب والمغامرات المثيرة. لكن كما أن للسفر فوائد ومتعة، فهو يحتاج إلى جهد وترتيب وتخطيط حتى تكون رحلة السفر ممتعة. الكاتبة ترى أن هناك 7 أمور مهمة لا بد أن تخطط لها حتى تنعم بسفر مريح، وهي التخطيط للسفر والتأشيرة والمواصلات والإقامة واللغة والطعام والسلامة، بحيث يكون السفر بأقل تكلفة ممكنة. عندما تنوي للسفر لا بد أولا أن تعلم ما هو هدفك من هذه الرحلة: رحلة استجمام، رحلة عمل، رحلة علاج. وإذا كانت استجمام، أي الأمور التي تجعلك سعيدا: الأماكن الريفية، أماكن التسوق، الطقس الجميل، المتاحف. بعد ذلك تحدد وجهتك بحيث تكون الأفضل والأقل سعرا. ثم يأتي سؤال: متى الوقت المناسب للسفر؟ وموقع Best Time to Visit يساعدك كثيرا في الوقت المناسب للرحلة. أهم سؤالين في مرحلة التخطيط للسفر: مدة السفر والتكلفة الإجمالية. وللإجابة على السؤالين نتبع الخطوات التالية. أولا، جمع المعلومات عن المكان الذي تود زيارته، أهم المعالم والمناطق السياحية، الطقس، العملة، وكل ما تحتاجه. وللحصول على تلك المعلومات إما عن طريق كتيبات دليل السائح أو المواقع الإلكترونية التي تعطيك كل شيء عن البلد بالتفصيل، وأشهرها ويكي فويج، تريب أدفايزر، لونلي بلانيت. ثانيا، تحديد ميزانية الرحلة. اكتب برنامج الرحلة اليومي، ثم حدد نوع المواصلات وتكلفتها لكل يوم في الرحلة، ثم حدد مكان إقامتك وتكلفة الإقامة، وأخيرا اكتب التكلفة التقديرية للمصاريف اليومية، واستعن بموقع بادجت يور تريب. ثالثا، خطة طويلة المدى، قد تكون سنة كاملة، تقوم بجمع تكلفة الرحلة التي تود القيام بها. رابعا، تجهيز الأوراق الرسمية للسفر. الأسطورة الثانية: المواصلات، وتقريبا ما بين 30 إلى 40% من ميزانية الرحلة تخصص للطيران. وهنا المفروض أن تختار الوقت المناسب للحجز، فكلما حجزت في وقت مبكر كل ما كانت التكلفة أقل. الأمر الآخر: اختيار يوم السفر، غير يوم الإجازات والأعياد لأن التكلفة قد تكون الضعف. وأيضا لا تربط نفسك بخطوط الطيران الخاصة ببلدك، ابحث عن عروض بعض خطوط الطيران.
وإذا أردت أن تقلل التكلفة احجز ذهاب وعودة، وأيضا سافر ترانزيت لأن تكلفتها أقل من المباشر. وبالنسبة للمواصلات داخل البلد الذي تزوره فعد إلى المواقع الإلكترونية المذكورة مسبقا. ثالثا الإقامة، وتأخذ نسبة 20% من تكلفة الرحلة، ومرات أقل من تلك النسبة، وأحيانا تصل النسبة إلى 0. تتحدد إقامتك حسب ظروف الهدف من الرحلة، فإذا كانت رحلة عمل فالمهم في الإقامة أن تكون قريبة من مكان العمل، وإذا كانت رحلة ترفيه للأطفال تحتاج أن تكون الإقامة مصاحبة لبرامج ترفيهية، ألعاب، مسبح وغير ذلك. أما إذا كنت في رحلة استكشافية للمنطقة وكنت بمفردك فممكن أن تسكن في الهوستل، وهي أقرب لبيوت الشباب وتكلفتها أقل، وتستطيع أن تكون علاقات مع من حولك. وهناك الأقل تكلفة وهو أن تسكن مع عائلة، وتسمى إقامة BB أي Bed and Breakfast. أما الإقامة المجانية فهناك 3 أنواع. أولا شبكات الاستضافة كاتش سيرفينج، والهدف منها التبادل الثقافي مع من يسكن معك، والكثير من الرحالة يعتمدون عليها. ثانيا الرعاية المنزلية هاوس سيتنج، وهي عبارة عن منازل أشخاص مسافرين لمدة قصيرة ويحتاجوا من يقوم برعاية بيتهم، كأن تسقي الزرع أو الاعتناء بحيوان أليف عندهم. ثالثا الإقامة مقابل الأعمال التطوعية والتدريب، وهي عبارة عن جمعيات خيرية تحتاج للشباب في أعمال تطوعية، فتستضيفهم في فترة معينة، تقدم لهم السكن والطعام، وقد تقوم بتدريبهم في بعض الأعمال فلا يتحملوا إلا تكلفة السفر والوصول إليهم. ومن أشهر تلك الجهات آيزك، هاف أدريم، ووركاوي، هيلبستاي. تستطيع من خلال مواقع الإنترنت والتطبيقات بالحجز معهم، وستجدها في الكتاب. الأسطورة الرابعة التأشيرة، والمقصود هنا بالتأشيرة السياحية. 201 دولة في العالم. أولا لابد أن تبحث عن الدول التي تستطيع أن تدخلها بدون تأشيرة، وذلك حسب جواز سفرك، والتي ممكن أن تلبي هدفك من سفرك. بدون الدخول في تكلفة وأوراق تقديم ومدة حتى تخرج التأشيرة. وأهم هدف من وجود التأشيرات هي أن تضمن الدولة المستضيفة أن القادم سائح وسيعود إلى بلده. فإذا حصلت على دعوة شخصية للزيارة لأحد البلدان فلا تقدمها، لأنه على عكس المعتقد السائد أنها تدعم موقفك وتسهل زيارتك. بالعكس، هذا يجعل الدولة المستضيفة تشك أكثر في أنك تريد الإقامة عندهم ولا تريد العودة إلى بلدك. ومن أهم الأوراق التي تطلب منك للحصول على التأشيرة جواز سفر ساري المفعول، شهادة بنكية لآخر 6 شهور للتأكد من قدرتك المالية، تذكرة الطيران، وهناك حجز وهمي حتى لا تضيع أموالك إذا رفضت معاملتك، حجز فندق عن طريق المواقع بشرط تستطيع أن تلغي الحجز بدون مقابل، وجود تأمين صحي، خطاب جهة عمل أو ورقة تعريف من الجامعة، طلب شهادة تحركات، والتفصيل لتلك الطلبات موجودة في الكتاب. الأسطورة الخامسة اللغة، وهي إحدى الصعوبات التي يواجهها المسافر، وإن كانت التقنية قللت كثيرا من تلك المشكلة، وهناك بعض الحلول لتجاوز صعوبة فهم لغة البلد. أولا استفد من وجود الكتيبات وبعض مواقع الإنترنت التي تعلمك أهم الكلمات والجمل التي تستخدم في السفر. صباح الخير، من فضلك، المعذرة، كم المبلغ، كيف أذهب إلى الحديقة، السوبر ماركت، الصيدلية، المستشفى، المول. ثانيا استخدم القلم والورقة لشرح ما تريده بالرسومات، ويفضل أن تكون عندك بعض الصور الصغيرة للأشياء التي تستخدم بكثرة مثل المطار، القطار، التاكسي، مطعم، مستشفى، حمام، هاتف وغير ذلك. ثالثا استخدم تطبيقات الترجمة على هاتفك أو حمل تطبيق ترجمة جوجل. رابعا لا تنسى اللغة السائدة في العالم، لغة الإشارة، وهي أسهل اللغات، لكن لابد أن تعرف أن بعض الإشارات يختلف معناها من بلد إلى بلد. فمثلا علامة النصر تستخدم كثيرا على السلام والموافقة، لكن إذا استخدمتها وكفك إلى الداخل في إنجلترا أو أستراليا فلها معنى سيء. الأسطورة السادسة الطعام، وهي غالبا ما تكون مطلب مهم للسائح أن يجرب طعام البلد الذي يزوره.
وأهم النصائح التي تساعدك على تقليل ميزانية الطعام: أولاً، احجز إقامتك شاملة للإفطار. ثانياً، تأخير وجبة الغداء قدر الإمكان لتوفير وجبة العشاء. ثالثاً، ركز على الطعام المشبع واحمل بعض السناكات المفيدة أثناء التجول. رابعاً، ابتعد عن المطاعم في الأماكن السياحية، وحاول أن تزور المطاعم المحلية داخل الأحياء، وأيضاً المطاعم حول الجامعات والمدارس لأنها تستهدف الطلاب فتكون رخيصة الثمن. خامساً، جرب الأكل من ستريت فود، فهي ممتعة وسعرها غالباً معقول. سادساً، إذا كنت تملك في محل إقامتك مطبخ، تستطيع أن تحضر بعض المواد الغذائية سهلة التحضير مثل المكرونة والخضار. الأسطورة السابعة والأخيرة: السلامة. ستجد في كتيبات دليل السائح لكل بلد التنبيهات المهمة وأرقام التواصل للطوارئ والبلاغات، أو ابحث بالإنترنت بأن تكتب Travel Safety ثم اكتب اسم البلد. وعموما النصائح العامة كالتالي: أولا، وضع علامة مميزة على حقيبتك واكتب اسمك وجميع بياناتك عليها، ولا تضع المال والأوراق المهمة في الحقائب الكبيرة، بل الأفضل أن تحملها دائما في حقيبة معك. ثانيا، دائما استخدم الخرائط في تحركاتك، ليس فقط إلكترونيا بل الخرائط الورقية في حالة إذا أغلق هاتفك. ثالثا، عند زيارتك إلى أماكن جديدة تجنب استخدام السيارات الخاصة، ودائما استخدم المواصلات الرسمية في البلد. رابعا، الأوراق المهمة والمال ضعها في شنطة ظهر، وحاول أن تلبسها بشكل معاكس، أو استخدم المحفظة التي في الحزام وتضعها تحت قميصك. خامسا، لا تجعل كل مالك في مكان واحد، وزعها، جزء عندك، جزء في خزانة الفندق، جزء مع زوجتك، ولا أقول لك بلاش زوجتك. والأفضل استخدام الفيزا. أتمنى أنكم استمتعتم معنا في رحلة كتاب أساطير السفر السبعة، كما أتمنى أن تستمتعوا في جميع رحلاتكم القادمة وتعودوا سالمين إلى أوطانكم. شاركوا الحلقة لمن حولكم لتعم الفائدة، وادعمونا بالاشتراك في القناة وعمل لايك للفيديو. دمتم في حفظ الله ورعايته، في أمان الله. Useful animation.